الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كم الحق حق زايد، الحق حق. عندي 2000 زيتونة و1000 هكا، هذاك هو كيما حسبتها 5 ملايين الواحد يزكيهم هكا ويخرجهم. الدنيا فانية فارغة، في رمضان الواحد يخرجهم حقه، وقالك حق الزكاة. برا أعطي حق ربي، برا أعطي حق ربي، الدنيا فانية فارغة. الله يبارك، نمشي ندفعهم 5 ملايين وكو، ندفعهم وكو 5 ملايين. فريضة الزكاة، قالك فريضة، والموت على بعضها. اللطف يا رب، الجلطة تدور، الدنيا فانية. واحد يمشي يدفعهم وكو 5، فرقهم على العائلات وكذا، والدنيا ولا رب. ايجا ايجا اش بيك مزروب؟ وين ماشي؟ استنى في العقل. ايه الدنيا ولا ربي، لكن انت ما هو لازمك حاجة تحت راسك. ايه عاد هو قال لك فريضة. ايه ما انت ما تفرق، قال لك لازم تدفع. ايه في العقل الزكاة، قال لك فريضة وتنحي منهم معناتها. في العقل علاش مزروب؟ ما فيهاش هذه، قال لك فريضة. ايه مازال بكري، خرجهم اخويا وكهو. الدنيا ما تعرفش عليها، زعما خلي شوية زد نصبر، الدنيا غدارة. خلي هم الزير رمضان وذاك هو. خلي في العقل، خلي في العقل، حتى نحطهم ماني نحيهم. خلي في العقل، خلي في العقل وكهو. يعطيك الصحة. شنو في العقل؟ شنو في العقل؟ تدري عليها الموت انت. شو اللي في العقل؟ بالرسمي يعني نظام العمري، انتظام حياتك ولا عمرك؟ خويا خلينا نخرجهم ونرتاح. برا خرجهم وندري عليها يعني الحياة هذه شكون ضامنها. برا خرجهم، خرجها هو كهو، خرجوهم برا خرج. ما شاء الله الواحد عنده الرزق، ومازال عندي الزيتون من هكا، ومازال عندي حق ربي هذا. خرجهم وكهو، خلينا نمشي خرجهم ونرتاح. برا خرج، خلينا نخرجهم ونرتاح. استنى عاد، تشبيك يا ودي، تشبيك تو هكا مش تنرفزني. شبيك 5 ملايين مش تمشي تعطيهم؟ الظروف يعلم بها ربي، وظرف اقتصادي، والدنيا داخله بعضها. ايه هذا ما تعرفش عليها تونس وين ماشيه. نعم، تمشي تعطي 5 ملايين شبيك بعقلك؟ وصغارك، فلوس صغارك ندفعهم بالطرف وكهو. ادفع بالطرف، يعطيك الصحة. كون ولي ندفعهم بالطرف، خلي على مياتي وما نعرفش انا، خلي السعادة الطرف تحت راسي على مياتي وكون نخرج مليون ياسر، ومن بعد فصل رمضان نزيد مليون. لا ياسر عاد مليون. باهي خرج تو 500. باهي باهي خرج 500. ما تزربش، المهم ما تزربش. تو نكمل في رمضان نخرج الباقي وكو بشوية بشوية. هذاك هو لازمني نخرجهم. ما تزربش عاد وفي العقل. باهي باهي 500 وذاك هو. ايجا بشوية عاد فجعتني. شنو؟ استنى شبيك فيس على الشيطان عمرك يا انت. الزكاة تزيدك في فلوسك وهذا حق ربي. زعما تزيدني في فلوسي الزكاة تزيد؟ هاي وعد من ربي، زعما هذا حق ربي وركن من أركان الإسلام. برا نمشي خرج الزكاة. خلينا نمشي نعطيهم، خلينا نمشي نعطيهم، خليك تزيد. يعطيك الصحة. إيه شنو تو شنو؟ خلينا نمشي نعطي هاو، خليك تزيد في الفلوس. يا انت مش تزيد، الظرف مشوم في البلاد يهديك ربي، ظرف مشوم بس. شبيك مهبول؟ عجب. تدري على البلاد وين داخله؟ تي داخله في عين. زعما هتعطيهم لي ليالي. ايه بر امشي يعمل بيهم عمرة على الاقل، تمشي تعطيهم 5 ملايين هكاكا زعما انا اعمل عمرة، اعمل انت 13 زيد 14 عمرة. نعمل عمرة، نعمل بهم عمرة اخرى. إيه؟ يزيد معناتها يزيد عمرة اخرى، يقوي دينا ويقوي ايماننا بربي وكاو، نعمل بهم عمرة اخرى وكاو. استنى طيب هذا مش نشوف كيفاش نعمل بهم عمرة. شيطان فيسا عمرك يا سيدي، ها تو هاو دينار تو نصدقه وقتوني، ها دفتوني سايبوني.